السلام عليكم، صباح الخير. نتمنى الله تكونوا مزيانين. اليوم غادي نهضر معكم على واحد الموضوع اللي هو شويه شائك، ويقدر يخلق مشكل ديال لي فيمينيست، الحركات النسويه ما يعجبهمش الحال في هذا الموضوع هذا، ولا الناس اللي كيدافعوا الاسلام، ولا الناس اللي كيخافوا باش ما يبانوش زعما متخلفين ولا قدامين في التفكير ديالهم ولا عنصريين ولا شي حاجه. الموضوع اليوم اللي بغيت نهضر هو علاش المغربيات كيتزوجوا بالاجانب. كما قلت عاد دابا، هذا الموضوع هذا يقدر لي فيمينيست ما يعجبوش الحال، حيت غيقول لك لا لي فام ماروكان اللي ليبر باش تزوج اللي بغات، ولا الناس ديال الاسلام غيقول لك بما ان الرجل مسلم ما كاينش مشكل، ولا الناس عاوتاني اللي قد يقولوا كيخافوا يبانوا بانهم ناس متخلفين ولا عندهم عقليه قديمه ولا عنصريين ولا شي حاجه، يقول لك لا خصك تكون متفتح وهادي. المهم انا هاد الفيديو هادي ما نهضرش على لي بروستيتيي، داكوغ، حيت بالنسبه ليا اون بروستيتيي هي اللي كتاخذ الفلوس من اجل علاقه جنسيه. هاد لا كاتيجوري هادو ما كنهضرش عليهم نهائيا في هاد الفيديو. دونك هاد البنات هادو اللي كيتزوجوا الاجانب، جو نو بارل با ديال لي بروستيتيي ولا شي حاجه. وملي كنقول الاجانب راه ما كنهضرش غير على السعوديين ولا الخليجيين ولا شي حاجه، كنهضر على اي واحد، يعني لبناني، مصري، تركي، جزائري، تونسي، باكستاني، هندي، فرنساوي، صبليوني، يعني افريقي، فهمتي؟ يعني كل شيء كنهضر على كل شيء ما فيهم. هاد الديانات نتاع هاد الاجانب قد يكونوا مسلمين، قد يكونوا غير مسلمين، قد يكونوا مسلمين ولكن بعيدين عن الاسلام ولا شي حاجه. هادشي ما كيهمنيش في التفكير في القضيه، حيت هاد المشكل هذا ما كيتطرحش، ما كي ما هاد الظاهره هادي ديال المغربيات اللي كيتزوجوا بالاجانب ما كيتطرحش زعما غير بمساله دينيه عندها علاقه بالدين ولا شي حاجه، ولا ما عندهاش علاقه بالدين. يعني كتلقى ساتوش توت لي كاتيجوري ديال البنات، يا اما داك اللي متدينه يا اما اللي ماشي متدينه. أم، سميتو علاش بغيت نهضر على هذا الموضوع هذا اليوم؟ حيت هذا الموضوع هذا ساتوش بوكو دو فام ماروكان. يعني بلا ما تقلب عليهم كتلقى مثلا بحال دابا شي وحده مجوجه اجنبي، شي وحده يا اما لعيبه الكره، يا اما ممثل، يا اما شي حاجه. هادوش غير الشخصيات المعروفين، اما بزاف ديال الشخصيات اللي هما ما معروفينش، يعني وكتلقاهم مثلا بحال دابا في العائلات بزاف اللي مغربيات اللي مجوجه تركي، اللي مجوجه فرنساوي، اللي مجوجه انجليزي، اللي مجوجه صبليوني، اللي مجوجه جزائري، انسي دو سويت. وهذه ظاهرة كبيرة ماشي زعما كاين الزواج ديال الأجانب، كاين في الدول كاملين، يعني ديال البنات، في شي دولة كتزوج رجل من دولة أخرى، كاينة في الدول كاملين. ولكن اللي كنلاحظ بأن في المغرب هاد الظاهرة كثيرة بزاف. ما عنديش إحصائيات، ولكن كيبان ليا زعما المغربيات هما تاني جنسية في العالم اللي كيتزوجوا الأجانب من بعد الروسيات. الوغ بغيت نشرح لكم، عندي تفسير، نقيت تفسير ديال هذه القضيه هذه. هذا التفسير عنده علاقه بالعقده الاجنبي اللي عندنا حنا في المغرب. علاش المغربيات كيتزوجوا؟ حيت المغاربه رجال وعيالات، ماشي غير العيالات، ماشي غير الفا، رجال وعيالات عندنا العقده الاجنبي. شنو هي العقده الاجنبي عند المغاربه؟ هي ملي كنشوفوا شي اجنبي كيبان لنا شي حاجه، يعني كيوقع لنا واحد الانبهار به، يعني اوني فاسيني، كيبان لنا بحال راه داك الاجنبي فايتنا وحسن من المغاربه. وهاد العقده هذه ما كايناش عند المغربيات، كاينه حتى عند الرجال المغاربه، ولكن هاد العقده هذه كتبان بزاف عند المغربيات اكثر ما عند الرجال المغاربه. علاش؟ قبل ما نشرح لكم علاش، آه، خصكم غنذكر بواحد القضيه اللي هي لا سبيسيفيسيتي ديال الرجال، خصوصيه ديال الرجال اللي ما كايناش عند العيالات. وملي
الرجال كاملين د العالم، د الكرة الأرضية كاملين، ماشي غير المغاربة. الراجل جينيتيكمون، يعني كيف ما خلقو سيدي ربي فطريا، آه، كيكون باغي يدير التزاوج مع بزاف ديال العيالات. يعني كل ما كان الراجل ما كرهش مع الراجل يكون يهضر الناس مع فام، يدير ممارسة جنسية مع هادي ومع هادي ومع هادي ومع هادي. الرجال كلهم هكا. علاش ربي خلقنا هكا؟ هادشي داخل في لانستان دو سيرفي، عقيد سميتو فطرة البقاء على قيد الحياة. يعني كيبغي يخلي لا ديسوندونس ديالو على داكشي. هو بروغرامي الراجل في العالم كامل، بروغرامي باش يكون عنده بزاف ديال النساء اللي يقدر يتزوج معهم. هذا الراجل هكا. وهادشي علاش كنشوفو بعض المرة، ماشي بعض المرة، غالبا بزاف د الرجال يقدر سميتو ينعس مع شي بنت دو فاسون ميكانيك، بلا ما يكونوا لي سونتيمون، بلا ما يتعرف عليها مدة طويلة ولا شي حاجة، فهمتي؟ يعني مستعد يقدر تلقى بنت من بعد ساعة المكانة صافي يقدر يدير معاها عقد سميتو ان اكت سيكسويل. دوك الرجال د العالم كلهم هكا. ربي خلق الرجال هكا بهاد الطريقة هادي. اش كيوقع؟ الراجل المغربي ملي كنرجعو دابا للمغاربة، الراجل المغربي حتى هو كيبغي سميتو يدير علاقة جنسية مع، ما يتعرف على لبنانية ولا مصرية ولا سورية ولا أمريكانية ولا ألمانية ولا شي حاجة، ولكن ما كيقديرش. علاش؟ ماشي آه، سميتو ما كيتمكنش من هادشي. المهم ماشي بزاف. علاش؟ حيت هادوك الدول الاخرين ما عندهمش هاد العقده الاجنبي. يعني ملي غيشوف بنت مثلا بحال دابا سوريه ولا مصريه ولا شحال، ملي غتشوف مغربي ما غتقولش، ولا لبنانيه ما غتقولش واو مغربي خصني هذا. كيف ما كيوقع للمغربيه، المغربيه غتشوف لبناني تقول واو لبناني، واو مصري، واو تركي، واو الماني. المغربيه سميتو السوريات ولا اللبنانيات ولا الالمانيات شي حاجه ما كيوقع لهمش هادشي هذا. دونك بالنسبه ليا راجل عادي، فهمتي؟ يعني ما الا عجبها يقدر يتزوج بها، تزوج به. لا ما عجبهاش ما غتزوجش به. دونك هادشي علاش هاد العقدة الأجنبي كتبان بزاف عند ما كتبانش بزاف عند الرجال. حيت الرجال واخا حنا الرجال المغاربة حتى حنا عندنا العقدة الأجنبي والأجنبيات بالخصوص. مغربي ما كرهش يكون مع روسية ولا ألمانية ولا فرنساوية ولا شي حاجة، ولكن البنات النساء ديال الدول الأخرين ما عندهمش العقدة ديال الأجنبي اللي عند الشعب المغربي، نساء ورجال. دابا ملي كنرجعو للمرأة، المرأة المغربية عندها العقدة الأجنبي. دونك ملي كيجيها يهضر مع لبناني ولا مصري ولا تركي ولا سوري ولا جزائري ولا شي حاجة، كتقول واو جزائري، واو لبناني، واو ألماني، واو. يعني من الدقة الأولى كتعطيه واحد القيمة أكثر من ديالو، ماشي حيت هو عاجبها، لا حيت عندها العقدة الأجنبي. هادشي علاش كتلقاها يعني في البلاصه كتكون عندها واحد القابليه باش تمشي معاه بعيد وكل شيء، وهذا عندها واحد الاعجاب زائد. وهذا الاعجاب زائد ماشي حيت داك السيد راه قمر ولا شي حاجه خارقه للكون ولا شي حاجه، لا. حيت تو سامبلومون في المغرب حنا عندنا العقدة الأجنبي، وكنشوفوا بأن الأجانب كنرحبوا بهم بزاف في المغرب أكثر من القياس. وكتلقى يجي أجنبي تدخلو لدارك وتعشيه وتغديه وتسكنو وكل شيء. حنا مغاربة هكا. هذا المشكل ديالنا، وهذا كيخلينا واحد الناس فهمتي حتى ما كيعطيوناش القيمة اللي نستاهلو. حيت كنطيحو براسنا بشي وحدين كيعتبروها ضعف. وهاد ملي كنقول شي وحدين ما كنظن فريمون بزاف الناس، ما عارفش الاحصائيات، ولكن هاد القضيه ما كايناش في شي دول اخرى. مثلا بحال دابا مثلا بحال دابا كنلقاوهم كيجي لبناني كنعوجوا اللهجه ديالنا وبقاو نهضروا معاه باللبنانيه شبيديك هذا، ولا مصري كذلك، ولا سميتو صبليوني كنبقاو نهضروا معاه باللغه ديالو، ولا ميم الافارقه في المغرب كيسعاو، يعني ما عندهمش حتى الفلوس ولا شي حاجه وما عندهمش حتى الوراق، وكنبقاو نهضروا معاهم بالفرنساويه، الوغ كو هما هنايا خصنا نهضروا معاهم بالعربيه.
وديالنا والدارجه ديالنا هما خصهم يتعلموا اللغه ديالنا. وكتلقى بعض المره كور، ما كنهضرش على السياح، كتلقاهم عايشين في المغرب وكيربحوا فلوسهم في المغرب، حياتهم ايغان لوغ في في المغرب، ورغم ذلك الناس كلها كتهضر معاهم بالفرنساويه. الوغ كو كان مثلا بحال دابا مغربي عايش في المانيا ولا في تركيا ولا في شي حاجه، مضطر باش يهضر باللغه ديال البلاد، يعني التركيه ولا الالمانيه ولا شي حاجه اخرى. المهم حنا عندنا هاد العقده ديال الاجنبي هادي، بلا ما نزيد نوضحها زعما راه باينه بزاف وكلشي. دونك هادشي هذا هو السبب علاش علاش المغربيه كيبان فيها هاد العقده ديال الاجنبي، وهذا هو السبب اللي كيخلي المغربيات كيتزوجوا بسهوله مع الاجانب. وميم دابا لو بيغ هو انه كتلقى ميم حتى لا فامي ديال هاد المغربيه هادي، باها خوتها الولاد عمامها ولا شي حاجه كيسهلوا عليها المارياج، كيسهلوا عليها المارياج. علاش؟ حتى هما عندهم هاد العقده ديال الاجنبي، حتى هما كيبان لهم اللبناني في شكال والسوري في شكال وكلشي، يعني كيعطيو واحد القيمه زايده. وسميتو، ويعني هذا هو التفسير علاش المغربيات كيتزوجوا اجانب، ماشي حيت محتاجين الفلوس وشي حاجه. مثلا بحال دابا اللبنانيين ماشي شعب غني، المصريين ماشي شعب غني، فقيرين، السوريين كذلك، فهمتي؟ يعني ماشي، ولا بعض المره فرنساوي كتلقى غير بلومبي ولا شي حاجه، يعني ماشي مساله الفلوس ولا الوراق ديال اوروبا ولا شي حاجه، لا. كاين لو فري بروبليم، لا فري غيزون، السبب الحقيقي ديال هادشي هو العقده ديال الاجنبي. باش نرجع للوالدين، بعض المرات كتلقاهم كيسهلوا هاد القضيه، كتلقاهم كيديروا موان ديكزيجونس، ما كيتشرطوش بزاف على الراجل الاجنبي. مثلا بحال ملي كيجي مغربي كيبقى يقول له لا بنتي خصها تسكن في دار بوحدها، وبنتي خصها هذا، وبنتي خصك تجيب لها هذا وتجيب لها هذا. ملي كيكون الراجل الاجنبي كيسهلوا عليه القضيه، يقولوا بلا صداق بلا حتى حاجه. علاش؟ ماشي حيت بنتهم شيطان، لا، حيت هما عندهم واحد العقده ديال الاجنبي، داك الاجنبي كيبان لهم شي حاجه. وكتلقى بزاف د العائلات كيفرحوا بعضياتهم، كيقولوا انا بنتي تزوجات واحد ما عرف المانيا ولا سوري ولا لبناني ولا شي حاجه. يعني هاد العقده خلقها مشكل كبير عند سميتو عند المراه المغربيه. كشي عيالات مغربيات كيقولوا الا المغربيه الا كانت كتزوج بالاجنبي راه حيت عندها سوكسي. هذا شيء خاطئ، ماشي عندها سوكسي، لا. المغربيه اللي كانت كتزوج بالاجنبي هو كما هضرت قبيلات في الاول، الرجال د العالم كامل كيبغيو يكونوا عندهم علاقات مع العيالات، يعني هكاك ربي خلقنا هكاك، وعنده اكبر عدد ديال العيالات عرفهم يدوزون في حياته. ملي كيجي مثلا بحال دابا الراجل المغربي كيمشي يهضر مع المانيا شافتو هكا ما عجبهاش، ماشي ما الجنسيه ديالها ما داتهاش فيه. ما كنهضرش على العنصريات الالمانيات، العنصريات ولا اليونان عنصريه، كنهضر على شي وحده عاديه ما عنصريه ما والو، شافتو ما عجبهاش، واخا الجنسيه ديالو مغربيه، ما بالنسبه ليها ماشي شي حاجه زعما اللي غادي تخليها، وعندها الجنسيه اصلا زايده ناقصه. هذا كنهضر على مثلا بحال دابا شي المانيا اللي ماشي عنصريه. آه، المغربيه اش كيوقع؟ المغربيه كيجي مثلا بحال دابا اللبناني يجي غيتفلى مثلا، كتجي المغربيه كيبان لها شي حاجه، دونك اوتوماتيكمون كتفتح له البيبان كاملين، فهمتي؟ يعني هي اللي كتوافق، هي اللي كتشجعو على لو مارياج، ماشي اللبناني هو اللي كيبحث على المغربيه وهادي لا. بزاف د اللبنانيين ولا سوري ولا المصري ولا شي حاجه كيجي للمغرب غير باش هذا، فاذا به كيتلاقى مع وحده وكتبقى تعيط له في التليفون وهادي. وحنا الرجال فينا واحد القاعده اخرى، سيكو ملي كنتلاقاو شي بنت كنشوفوها لاصقه فينا، ماشي كنقولوا لا هي عجبتني شي حاجه، كنقولوا هاد السيده كنبقاو نعطيوها خصال كبيره وكلشي، كنقول هاد السيده معقوله وباغا دير دارها وباغا تستر راسها وباغا دير وليداتها وكلشي. دونك كتزيد داك البنت تطلع في العين ديالنا. دونك اون فيت البنت المغربيه ملي كتزوج بالاجنبي ماشي حيت المغربيه عندها سوكسي، لا، حيت المغربيه عندها واحد الاعجاب زائد بالاجنبي. ها علاش المغربيات كيتزوجوا بالاجنبي، ماشي حيت عندها سوكسي. وحاجه اخرى، مثلا بحال دابا كتلقى دابا هادو غير الناس اللي كيتزوجوا، وزعما الناس نتوما كلكم كتعرفوا بان راه قبل ما تزوج راه كتكون عرفتي البنت الاولى والثانيه والثالثه وكلشي،
وبعد المره كيكون الراجل باغي يتفلى وباغي يدوز وقته، واخا البنت كتكون ناويه المعقول. دونك الى قدرنا هكا تقريبا نقولوا 4 المليون ديال المغربيات ولا 3 المليون ديال المغربيات مزوجين اجانب، شحال من مغربيه تعرفات اجنبي وما تزوجاتش به؟ على الاقل غتكون واحد العدد هائل د المغربيات. وهذا هو اللي كيطيح بالسمعه ديال المغربيات. علاش؟ حيت المغربيه عندها داك العقده ديال الاجنبي، ماشي غير المغربيه، المغاربه كاملين رجال وعيالات. ومعنى المغربيه عندها داك العقده ديال الاجنبي، شنو كيوقع لها؟ كتشوف داك لبنان كتعطي قيمه، وداك لبنان كتلقاه باغي يتفلى، دوك كيدوز بها الوقت وكلشي، وملي كيرجع لبلادو كيبقى يقول لك المغربيات بنات سهلات، ولا التركي كيجيو يقولوا بنات سهلات، ولا الفرنساوي كيقول لك المغربيات سهلات. يعني اكبر سبب بالنسبه لي اللي كيطيح القيمه ديال المغربيه ماشي هما لي بروستيتوي. لي بروستيتوي كاينين في العالم كامل، في اي دوله كاين لي بروستيتوي. البروستيتوي ما كطيحش بالقيمه ديال المغربيات. اللي كيطيحوا بالقيمه ديال المغربيات هما المغربيات العاديين، العاديات، فهمتي؟ يعني كتلقى خدامه على راسها، بنت عائله محترمه، وهادي وهادي، ولكن كتلقى عندها داك المشكل ديال العقده الاجنبي، كان عندها واحد الاعجاب زائد بالرجل الاجنبي. هذا هو اللي كيطيح من القيمه ديال المغربيات. كيفاش كيطيح بها؟ حيت كتلقى مثلا بحال دابا كيجي شي راجل اجنبي كيهضر معاه على اساس باش يتفلى، والمغربيه مسكينه على نيتها كيسحب راسها باغي المعقول، وكيدوز بها الوقت وكلشي، وكيقول لها باي باي. هادو عاد راه كاين واحد الجزء بسيط منهم، قليل منهم تاع هاد العلاقات هادو اللي كيكملوا بالمغياج، اما الاغلبيه العلاقات ما كيكملوش بالمغياج. وهذه زعما معروفه حتى بين مغربي ومغربيه، بزاف د العلاقات ما كيكملوش بالمغياج، الاغلبيه العلاقات ما كيكملوش بالمغياج. دونك فوالا. في هذه القضيه هذه، وهاد القضيه بعدا ديال الزواج ديال الاجنبي بمغربيه بهاد الطريقه، الظروف هادو، بالنسبه ليا سي ديغرادون بوغ لا فام ماروكان. يعني كطيح بالصوره ديال المراه المغربيه. دابا هل يعقل بان مغربيه كتلقاها خالقه في شي مدينه، وجده ولا كازا ولا الرباط ولا نامبورت، كتسمع في دارها، في عائلتها، في الثقافه ديال بلادها، في اللهجه ديال بلادها وكل شيء، وتسمع فيهم، وتمشي لدوله اخرى وتعيش مع داك الراجل هذاك. يعني بالنسبه لوالديها زعما ما كنفهمش انا كيفاش والديهم كيقبلوا. كتلقى الاب والام خسروا رباو ولدوا داك البنت، قراوها، رباوها، كساوها، داووها، خسروا عليها فلوس باش تقرا في ليكول بريفي وكل شيء، ومن بعد كيقول لها باي باي كتمشي. هاد البنت هادي دابا، هاد الوالدين هادو ملي غيكبروا في السن، فين هي هاد البنت هادي؟ غتلقاها في لبنان ولا في سوريا ولا في استراليا ولا في فرنسا ولا في هذا. كي غادير تتكلف بوالديها؟ ما غاتكلفش بوالديها. كتلقاها في نفس الوقت راه جالسه كتكلف بالاب ديال الراجله، والام ديال الراجله اللي هي لبنانيه ولا سوريه ولا جزائريه، ولا الزوج الاب ديال الراجله جزائري ولا مصري، ووالديها سامحين فيهم، سامحه فيهم. يعني حتى الوالدين ما كيقراوش العواقب ديال هادشي. كيفاش انت كتربي بنت وتكبرها وتداويها وتقريها وتكسيها وتستخسر عليها فلوس وكل شيء، ومن بعد توهبها لواحد الاجنبي باش هما يستافدوا منها؟ هادشي بلا ما نهضر على الخطر بالنسبه للمغرب كدوله. وي، هادشي كيشكل خطر على المغرب كدوله. علاش؟ حيت ملي مغربيه كتزوج لبناني ولا جزائري ولا شي حاجه، كتمشي معاها تعيش في الجزائر، في وهران ولا في شي مدينه اخرى ولا شي حاجه. دونك ديك الولاد اللي كيكبروا، هذوك الولاد ما كيبقاوش مغاربه، ما كيخلقوش مغاربه. يعني كيخلقوا اجانب، كيخلق مصري، كيخلق لبناني، كيخلق سوري، كيخلق باكستاني، كيخلق هندي، كيخلق شي هذا. يعني العدد السكان ديال المغرب غينقصوا، غادي ينقصوا عدد السكان ديال المغرب. يعني بطريقه ماتيماتيك، زعما لا جدال فيها. يعني الا بقينا كنكسبورتيو، زعما المغربيات كيمشيو. يعني اولا خصكم تعرفوا بان سميتو، راه الا شديتي لا ديموغرافي ماروكان، راه كاينه 51% ديال البنات و49% ديال الرجال. اون فيت راه كاين نص نص، النص ديال الرجال، النص ديال العيالات. خلينا من داك الشائعات اللي كيقولوا بان كاين مراه راجل فام 4 د العيالات ولا 10 د العيالات لكل راجل. ما كايناش هاد القضيه.
شدوا ويكيبيديا وديروا لا ديموغرافي ماروكان وقلبوا، وغتشوفوا بان كاين نص نص. علاش كاينه 51 و 49؟ 51 عند العيالات و 49 على عند الرجال. هذا الفرق هذا البسيط جاي من ان الرجال كيموتوا بكري على العيالات. علاش؟ حيت الرجال كتلقاهم اغلبيه ديالهم اغلبيه الناس كيكميو مدخنين كتلقاهم رجال، اغلبيه الناس اللي هذا رجال، وعاد الخدمه ديال التماره كطيح الصحه، دوك كيموتوا الرجال قبل من العيالات. ولكن في سن الشباب، يعني في سن الزواج، راه العدد ديال الرجال في المغرب ولا العدد ديال البنات في المغرب كيف كيف. دوك ملي كتجي مغربيه كتزوج اجنبي، راه اوتوماتيكمون بقى مغربي بلا زواج. وهذا العدد هذا كثير، ماشي زعما عدد قليل، يعني كاين غير شويه د المغربيات اللي كيتزوجوا اجانب، لا عدد كثير. يعني ما كاينش شي عائله في المغرب اللي ما كتلقاش شي واحد في العائله يا اما قريب يا اما بعيد شويه وكتلقى شي بنت مزوجه اجنبي، ما كايناش. العائله ساتوش توت لي فامي ماروكان. يعني هادشي هذا واحد الامر اللي خطير. يعني ما يمكنش الدوله المغربيه ولا حنا المغاربه نشدوا عليه عيننا. علاش؟ حيت باش ما نبانوش بان حنا ضد لو فيمينيزم الحركات النسويه، ولا ما بانوش بان حنا ضد الاسلام حيت غنرفضوا بان مسلم اخر يتزوج مسلمه يعني مغربيه، ولا ما نبانوش بان حنا معقدين وقدامين ولا عنصريين ولا شي حاجه. عندنا مشكل كنغيروا على البنات بحال داك العصبيه القبليه تاع شحال. لا، هذا مشكل، هذا مشكل خطير بالنسبه للاباء ديال هاد البنات وبالنسبه للديموغرافي ديال المغرب. حيت فراسكم بان بين لي كاركتيرستيك ديال المواصفات ديال دوله قويه راه هو عدد السكان. الا كان عدد السكان قليل اوتوماتيكمون الدوله كتكون ضعيفه، واخا يكون عندها السلاح اللي كان، واخا تكون دوله كاع غنيه الدوله كتبقى ضعيفه. القوة ديال الدولة عندها علاقة بعدد السكان. كل ما كان عدد السكان كثير كل ما كان كانت الدولة قوية. وبين الأسباب ديال الاستعمار ديال الدول العربية هو عدد السكان. فرنسا ملي استعمرتنا راه كان فيها 40 مليون، حنا كنا 5 المليون. والجزائر كانت فيها كانت قل من المغرب، كانت فيها شي 4 المليون. دابا ملي كنشوفوا فرنسا فيها 70 مليون، المانيا فيها 80 مليون، الانجليز فيها 64 مليون، ايطاليا فيها 60 مليون، اسبانيا حدانا فيها 55 مليون، المغرب شحال فيه 36، الجزائر 44. يعني حنا دول قلال من عدد السكان، وهذا كيخلق لنا مشكل. وحنا المغرب حنا كنصيفطوا بناتنا، كنوهبوا بناتنا للاجانب. هادشي ما خصوش يكون. وهذا سي ان دونجي، حيت عدد السكان في المغرب غادي ينقص. وسميتو انا ماشي ضد لو مارياج ميكست، ولكن خصو يكون هاد لو مارياج ميكست مبازي على الحب. مثلا بحال دابا شي مغربيه بغات واحد لبناني ولا مصري ولا شي حاجه، حيت هي تفاهموا بيناتهم وعجبها كشخص والافكار ديالو وكلشي. ماشي عجبها حيت هو مصري، ماشي عجبها حيت هو لبناني، ماشي عجبها حيت اللهجه ديالو عجباتها. ماشي عجبها حيت داك كيقول لها بديك ولا شي حاجه. خص هاد الاعجاب اللي عنده علاقه بالجنسيه نتاع هاد الراجل ما خصوش يكون. ما خصوش يكون. في القوريات كتلقاها كتعجب بمغربي ولا جزائري ولا شي حاجه، ولكن كيعجبها داك المغربي ولا شي حاجه. علاش؟ حيت الافكار ديالو عجبها، حيت المبادئ ديالها وديالو متفقين، حيت كتلقاه هو طريقه الهضره ديالو مزيانه، فيزيكمون كتلقاه عاجبها ولا شي حاجه. ماشي عجبها حيت هو كيهضر بواحد اللهجه ولا شي حاجه. دونك خاص هاد المشكل هذا خصنا نهضروا عليه، ونهضروا عليه بروح رياضيه وبكل تفتح. ماشي نخافوا نهضروا عليه ولا ما نهضروش عليه كاع، ولا نهضروا عليه بالمعيور ولا بالسبان ولا شي حاجه. لا، خصنا نهضروا عليه ونحلوا هذا المشكل ديال العقده الاجنبي اللي خلق لنا فريمون مشكل في المغرب. والسلام عليكم وشكرا.